فاش نبدا لكم بالثمن هو الاول، عرفوني راني جايب لكم l'affaire. الا خيرتك بين le noir، الفخامه، الهيبه، الاناقه، وبين ال blanc، النقاوه والصفاء، شنو غادي تختاري؟ خلي لي في ال commentaire دابا لتحت شنو غتختاري. bouclette l'original ديال ايطاليا لالا، كاينين فيه غير جوج هاد الالوان، ال blanc cassé فيه هاد السقلي هذا ب silver، وكاين le noir. العبار ديالو 2.5 متر على متر ونص. الثمن ديالو كيف ما قلت لكم 250 درهم لالا. ديال الطاليان، كون كان ديال كوريا ولا ديال الشينوا ولا ديال المغرب كون راه فيه 50 لون اختي. هادي غير هوته بالنسبة لكم اختي، سخون وفي نفس الوقت خفيف. ديري به جلابه، الجلابه كتجي قصيرة ب les bottes كتجي واعره، ولا ديري بها manteau، مرحبا والف مرحبا. بالنسبة للعنوان، حنا كاينين في كازا، الحي الحسني، شارع سيدي عبد الرحمن حدا كيابي. الناس اللي استافدوا معنا بالصحة والراحه، واللي ما قدروش المرة الجاية ان شاء الله وبالصحه والراحه.